وسائد وشراشيف. مشغول؟ وبأي شيء مشغول؟ وعطرها يفوح منك كأريج الحقول. فاجأتك أم أني أبكرت الوصول لتضع يدك على الباب وتمنعني الدخول. لملم كلماتك أيها العابث المسطول، فأحمرها في شفتيك على وجهك المبلول. وأزرار قميصك منزوعة وأنت مشغول. متسولة تلك التي معك أم بائعة جسد تجول؟ أم أنك أحضرتها من الطرقات لتثبت رجولة العجول؟ أنا التي أفنت العمر معك بكل الفصول، أنا التي أحبتك علمتك ماذا تقول، وجئت اليوم لتكذب علي وتمنعني الدخول. عد إلى أحضانها وأكمل المسرحية بكل الفصول. فمسرحية الخيانة أبطالها أناس سلبت منهم العقول، يمارسون الحب على الأرصفة في الحانات بين السهول. لكنك اخترت مكانا وفقا للشريعة والأصول، حيث كنا سويا وكنت في الحب خجول. والآن أراك أسدا تطول تجول، وملامحك تدل فعلا أنك مشغول. العرق يتصبب منك كمحتضر ضعيف، وأنا أتساقط ألما كورق الخريف. لما بعتني واشتريت الغرائز والتخاريف؟ لما خذلتني جمعتنا في هذا الموقف السخيف؟ الحب أيها الخائن طاهر شريف، وحبك حبك حبك وسائد وشراشيف. لا حرام نرضوك. مش هين عليا نخليك هيك. تراتيل المساء، اقتربي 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 أكثر. اليوم من شفتيك سأثأر. أعلنت الحرب مولاتي وأقسم لن أخسر. سأناضل من أجل الموج الأسمر، أقطف طيب الكرز الأحمر. وإن واجهتني أنا ملك، أقبلها ودون الخمر من عينيك أسكر. عربية أنت والعربية من الطهر أطهر. أما أنا شاعر مبعثر في صحراء العمر، سقاه حبك فأزهر. هيا هيا تقدمي أكثر، فقد أمضيت العمر على أعتاب قلبك أسهر. ما أجمل عينيك حين يغفو فيها المساء، تصبحين في لحظة أميرة النساء. أقف أمامك وقفة الأطفال الأشقياء، فأنت حبيبتي دائي والدواء. كل شيء فيك يصرح أنك حواء، في عينيك لؤم الثعالب طهر الأنبياء. لسعة شفتيك مزيج من الثورة والحياء، طفلتي وصفك لا بدء فيه لا انتهاء. أي امرأة تنطق على لسانها ملائكة السماء؟ أي امرأة أضاءت في الروح عواطفا ظلماء؟ كوتني بنارها وقالت من الكي يأتي الشفاء. أدخلتني جنتها فكنت في الحب أول الشهداء. قبلتني فانتظرت المزيد منها فقالت
لا نملك في الحب كل ما نشاء، يا فتى كن قنوعا فالقناعة كنز الضعفاء. ماكرة الهمسات، جريئة اللمسات، تستفزينني وتختبئين خلف العبارات. صرحي ولو بالنظرات، كل شيء يجذبني سمرة عينيك عشوائية الشامات. آه لو عرفت كم يتعذب الليل ليلد النجمات. آه لو عرفت كم يحترق النغم في شجن النايات. لعرفت عذابي الذي تخطى كل العذابات، في حب امرأة تمد يدها وحبها آخر المستحيلات. أحدثك وروحي تصلبت فيها النهدات، أحدثك مستسلما لا ثائرا يحترف النضالات. فأي ثورة على شفتيك تنتهي بالانهزامات، وأي أشعار وصفت عينيك انتحرت فيها الكلمات. سأرمي أسلحتي أصرخ عبر المحيطات، أصرخ ملء حنجرتي الأنوثة أم الفتوحات، لأن في عينيها البداية وعلى شفتيها النهاية. شكرا.